الإعدام، ولكن تفاجأ السجناء يوم أمس بنقلهم من سجن العام إلى أماكن مجهولة، حيث عادة في هذه الحالة تنظر السلطات الإيرانية بعمل الإجرامي وهو تنفيذ حكم الإعدام بحق المواطنين الأحوازيين الأبرياء. اعتقلت السلطات الإيرانية هؤلاء المواطنين منذ عام واتهمتهم بقتل جندي فارسي قتل في حي الملاشي. إن المركز الإعلامي للثورة الأحوازية يطالب السيد أحمد شهيد المقرر الخاص بحقوق الإنسان ومؤسسات الدولية بالتحرك العاجل قبل أن يتم تنفيذ هذه الجريمة بحق المواطنين الأحوازيين الأبرياء. أيضا نفس العمل قامت به حكومة الاحتلال الإيرانية في إقليم آخر وبلد آخر محتل وهو بلد أذربيجان. هناك سلطات الاحتلال نقلت المحكومين بالإعدام في مدينة أورومية إلى أماكن مجهولة. نقلت مصادر آذرية صديقة للمركز الإعلامي للثورة الأحوازية أن تعرض عدد من السجناء في مدينة أورومية لضرب وشتم على يد سجان وحرس ثوري في سجن أورومية. وأضافت المصادر أن السلطات الإيرانية نقلت 5 من السجناء المحكومين بالإعدام وهم سيد عمران كيلاني، إيمان قاسمي، منوچه داوودي، هاشم جهانگير زاده، سعيد برمزيان في سجن أورومية، نقلتهم من السجن العام إلى سجون الانفرادية لتنفيذ حكم الإعدام عليهم. وأضافت المصادر نفسها بأن السلطات اتهمت هؤلاء السجناء بمحاولتهم الهروب من السجن، وعلى ذلك تم تعرضهم قبل تنفيذ الحكم الإعدام بالضرب والشتم على يد الحرس، وانكسرت أيادي وأرجل 2 منهم. رغم حالتهم السيئة تركوا على ما هم عليه في السجون الانفرادية دون نقلهم للعلاج. مشان الأفاضل في المجتمع الدولي والعالم الغربي لا يسمح لأي إنسان ومهما كان يتم حكم تنفيذ الإعدام عليه، ولكن هم السجناء هنا مريضين انكسرت أياديهم وأرجلهم، كيف يتم تنفيذ حكم الإعدام على هؤلاء الأبرياء؟ ها هي جريمة الاحتلال الحكومة الفارسية بحق الأبرياء الشعوب الغير فارسية في جغرافيا ما تسمى إيران. تسرع وتمرح حكومة الاحتلال ولا هناك قوة غربية أو دولية أو عربية توقف وجه الاحتلال الإيراني. مشاهدينا فاضل نفس لدينا خبر هام آخر، وهناك جالية الأحوازية في أستراليا قامت باحتفال بذكرى الاحتلال. هذا خبر هام جدا يفرح القلب، يعني جاليات الأحوازية في كل الدول الغربية وخاصة أستراليا قامت ندوات ومهرجانات. هناك جالية الأحوازية بنضاله وتحدياته انتخبت مسيرة أن يكون ولا توجد طاغية بعده توقف أمامه، يوقف صرخته وصوت الأحوازي الذي كان محبوسا في زنزانات الاحتلال وقد تعلم عليه كل الإعلام والأخبار. ها هو الآن تحدي التعدي الإعلامي، وهو وصل هذا الصوت إلى أبعد القارات إلى أستراليا ليملي أجواءها نشيد الحرية مطالبا بالعدالة الإنسانية لإحقاق حق قد سلف منها 87 عاما. بمناسبة أيام النيسانية المجيدة وذكرى الاحتلال الأليم للأحواز العربية على يد الشوفينية الفارسية عام 1925، أقامت الجالية الأحوازية في أستراليا ولاية أديلايد إحياء هذه الذكرى لكي لا تضيع دماء الشهداء الأحواز الأبرار هدرا، ولا تصبح القضية الأحوازية مجرد قصص تنقلها الأجيال لبعضها البعض. لا، وبالعكس ستكون القضية الأحوازية منطق حق يطالب بها الجيل الحاضر والمستقبل. فقد اجتمعت أبناء الجالية الأحوازية ومعية الوفد الأحوازي الذي وصل من مدينة سيدني ليكون مساهما لإحياء هذه الذكرى المهمة في تاريخ القضية الأحوازية، ومن أهم المناسبات وقد طرحت فيها المواضيع التالية. أولا، نبدأ مختصرا عن تاريخ الأحواز لتكون الصورة واضحة لأطفال الأحواز والضيوف الأجانب الأكرام. ندافع القناة عن وجه الشوفيني الفارسي الصفوي المحتل للأحواز العربية بإفشاء عنصريته وانتهاكاته بحق الإنسان الأحواز. وصف المؤامرة الخبيثة التي قد اتخذ بحق الأحوازيين وتسببت باعتقال واستشهاد أميرها الشيخ خزعل. قامت الجالية ببيان يناشد فيه المنظمات الإنسانية والدول العالم الأشراف والأخيار وكل أحرار العالم الوقوف بجانب شعب الأحوازي المظلوم، كما أدانت الجالية الأحوازية كل الجرائم التي تمارسها سلطات الاحتلال بحق الأحوازي، وأيضا أدانت كل الجرائم التي يمارسها النظام الدكتاتور المجرم بشار الأسد ضد الشعب السوري الشقيق. كما قدمت الجالية
التالية جزيل الشكر للمنظمات الإنسانية والفضائيات العربية التي ساهمت وساندت القضية الأحوازية في إيصال صوتها للخارج. اللجنة الإعلامية لرجال الأحوازية في أستراليا. أيضا نفس العمل العام قامت المنظمة الوطنية لتحرير الأحواز حزم مهرجانا في 21 أبريل عام 2012 في لاهاي بولندا. هناك كان وقت مشارك من اتحاد الشبيبة الأحوازية التي ألغى أمين عامها أبو حنان الأحوازي في مهرجان حزم نقل كلمته، وهنا راح نقدم هاي الكلمة مشاهدينا الأفاضل. فصائل المنظمة الوطنية لتحرير الأحواز حزم المستقلين والمناضلين في المنطقة، الضيوف الكرام، أحييكم باسمي وباسم اتحاد الشبيبة الأحوازية وأبارك هذه الندوة التي مشاهدينا فاضل، اسف الخلل اللي حدث في البرنامج. نعم مشاهدينا فاضل، الضيوف الكرام، احييكم باسمي وباسم اتحاد الشبيبه الاحوازيه وبارك هذه الندوه التي جمعت هذا الطيف من المواطنين الاحوازيين ومن اصحاب الضمائر الحيه الذين ينادون بالحق والحريه للشعوب المضطهده والاحتلال الاحواز المحتله. كذلك الاديب للذكرى الاليمه للاحتلال الاحواز الحبيبه التي تصادف 20 نيسان لكل عام، والتي نستكمل خلالها بطولات شهدانا الابطال الذين ضحوا بارواحهم من اجل اعاده العزه والكرامه لهذا الوطن وهذا الشعب. الذكرى التي نجدد خلالها العهد مع شهدانا الاحواز على اكمال الطريق الذي ساروا فيه من قبلنا حتى تحرير الاحواز العربيه من براتب الدوله الاحتلال الايرانيه. وصائل المحترمه المنظمه الوطنيه لتحرير الاحواز حزم، اننا في الاتحاد الشبيبه الاحوازيه نطالبكم ونصر على طلبنا ان بان تعملوا وكثافه على لملمه الاطراف الاحوازيه الناشطه في الساحه الاحوازيه، ومن خلال دعوتكم للدخول في المنظمه الوطنيه لتحرير الاحواز حزم لنكن جميعنا من اجل قضيتنا الاحوازيه العادله، نعمل تحت سقف واحد نحارب عدونا المحتل، ولتكن المنظمه الوطنيه لتحرير الاحواز حزم لجميع الاحوازيين دعم بقوه صارمه على الساحه الدوليه والعربيه لفضح السياسات العدوانيه الفارسيه على ارضنا وشعبنا ضد المخاطر التي يواجهها شعبنا ومنطقتنا العربيه من هذه العدو الفاشل. كما نطالبكم على تفعيل الشبيبه الاحوازيه من الجنسيتين ليكون القوى فاعله على الساحه الاحوازيه والعربيه والدوليه، حيث اثبتت لنا الثورات العربيه في الربيع العربي الدور الفاعل للشباب الذين كانوا هم اشعلوها وهم من اوصلوها الى النصر وطرد الطغاة من على اراضيهم. فالشبيبه في كل مجتمع هم اقوى الفاعله والراجعه لاي طامه ولاي طافي. المناضلين المستقلين الاحوازيين الاوفياء وطننا الاحواز، ان الاحواز التي عادت طبيعه 87 عاما تناديكم وتطالبكم بنصرتها وتريدكم ان تكونوا في الصفوف الاماميه حتى قبل الذين منضمين في منظماتنا الاحوازيه، لان الاوطان لا تسترجع بالتمنيات والاحلام، بل انما تسترجع بالتضحيات والتحرك المثمر الذي يؤلم المحتل الفارسي. ضيوف المنظمه الوطنيه لتحرير الاحواز حزم في وطننا العربي، ان حضوركم اليوم وتلبيكم للدعوه المنظمه تحت تعد خطوه هامه جدا في العمل الوطني الاحوازي، حيث حضوركم هذا بهذا الكم الكريم من الضيوف في هذا اليوم الوطني يعد سابقة تاريخية في العمل الوطني الأحوازي، ويشعل ذلك الضوء الأمل الذي كان قد انتظره شعبنا العربي الأحوازي طبيعة تلك السنين، على أن النصر بات مؤكدا وقريبا إن شاء الله. ونكون في الوقت نقولها بكل صراحة لأن ما تعانيه القضية الأحوازية من المحتل الفارسي تحتاج لوقفة أقوى وأكثر صرامة في التعامل مع المعطيات خاصة، وأننا جميعا نرى كيف السلطات المحتلة
الاحواز يتحرك لإفتال القلاقل والمشاكل وتفعيل النعرات الطائفية في الوطن العربي. وتعلمون جيدا كم من القنوات التي توجهها هذه السلطات نحو الوطن العربي، ولا بد من ان يكون هناك عملا اكثر جديا وفعاليه تجاه اشقاء الاحواز المحتله، وان مسانداتكم لابناء الاحواز لن يكون تدخلا في شأن ما تسمى جغرافيه ايران السياسيه، بل العكس هو الصحيح، وان الاحوازيين هم منكم واليكم، واحواز جزء لا يتجزا من الامه العربيه. ومن يتدخل بشكل واقع هو العدو الفارسي الذي اخر ما قام به هو الذهاب المجرم احمدي نجاد الى جزيره ابو موسى الاماراتيه المحتله. فالمطلوب منكم يا اشقائنا العرب ان تكون لكم مواقف صارمه اقوى ما كانت، وذلك خيرا لنا لمنطقتنا الخليج العربي وشعبكم العربي الاحوازي لينال الحريه التي سيرجعها عاجلا ام عاجلا ان شاء الله. الاخوات والاخوه الافاضل، ان الاتحاد الشبيب الاحوازي يجدد العهد مع قضيتنا الاحوازيه العادله لسير في الطريق حتى النصر وتحقيق مطالب شعبنا العربي الاحوازي العادل باعلان الاستقلال وتاسيس الدوله الاحوازيه وطرد المحتل الفارسي من اخر شبر الاحواز العربيه ان شاء الله. المجد والخلود وشهدان الابطال الحريه لاسرار الاحرار، عاشت الاحواز حره عربيه الاتحاد الشبيب الاحوازيه. نعم مشاهدينا الافاضل، قرينا اخر ما وصل لدينا من مركز اعلام الثوره الاحوازيه والاخبار التي تشير من الداخل بان هناك انتفاضات مستمره والإجرام الإيراني على الشعب الأحواز مستمر. وهنا نناشد جميع المنظمات الدولية والسيد أحمد شهيد التحرك العاجل لإنقاذ شعبنا العربي الأحوازي وإنقاذ أسرار الأبطال من سجون الاحتلال ووقف الإعدامات بحق المواطنين الأبرياء الأحوازيين. نطالب بالمنظمات الدولية والإنسانية للتحرك العاجل. مشاهدينا الأفاضل، في هذه الحلقة معنا ضيف إن شاء الله راح نكون معاه ونستمر معاه بعد الإعلان فاصل نكون في خدمة الضيف موجود معنا. ناخذ فاصل.
نعم مشاهدينا الفاضل، كما وضحنا لكم من اخر الاخبار والتفاصيل، ايضا اليوم لدينا ضيف هاما وهو مشاهدينا الفاضل مدير مركز الاعلام والدراسات الاستراتيجيه الاحوازيه الاستاذ حسن رام. معنا استاذ حسن؟ ابو حمزه. الله يحييك، اهلا وسهلا بك في قناه الاحوازيه وقناه كل الاحوازيه. استاذ حسن، وشكرا لك وشكرا لقناه الاحوازيه على هذه الاستضافه. حياك الله. استاذ حسن، جميعنا شاهدنا خلال هذه الاسابيع والايام الماضيه وحتى ليله امس وهذه الايام الماضيه والى يومنا هذا المسيرات والمظاهرات لا يزال مستمره، خاصه بالاحواز العاصمه رغم قمع للقوات الايرانيه. سؤالنا هنا، كيف يمكن لنا نحن الاحوازيين نساعد من انتفاضتنا نجعلها مستمره؟ نعم، في البداية تحية مجددا لك وتحية لقناة الأحوازية وتحية نضال وثورة وحب واعتزاز إلى أبناء الشعب العربي الأحوازي على هذه الثورة المستمرة والانتفاضة الباسلة التي رغم كل القمع والبطش والاعتقالات التي مورست بحق الشعب الأحوازي منذ سنين طويلة، وتضاعفت تلك الاعتقالات والبطش في هذه الايام وايام نيسان، لكن رغم كل هذا وذاك ابناء الشعب العربي الاحوازي تحدوا كل اليات القمع وتحدوا سلطات الاحتلال، ويعني انتفضوا وتظاهروا واستمروا بالعمل النضالي بكل اشكاله. فلهذا يعني اسمح لي انه يعني اقول في البدايه اتحدث عن هذه الايام وعن يعني الانتفاضة النيسانية لعام 2012 وما هي يعني افرازاتها وما هي ايجابياتها، واحنا نعيشها ونعيش ايامها ما زلنا، وبالتاكيد ستكون في الايام المقبله والاشهر والسنين المقبله ستكون لها انعكاسات وافرازات ونتائج كبيره جدا على نضال الشعب العربي الاحوازي وطموحه وصوله إلى حقه في تغيير مصيره وتحرير أرضه من براثن الاحتلال الفارسي. بالتأكيد نحن علينا واجبات كبيرة في ديمومة واستمرار الثورة الأحوازية والنضال الأحوازي في كل مكان الذي نتواجد فيه، في داخل الوطن وخارج الوطن وفي المنفى وفي الشتات، حيث نحن أبناء هذا الشعب وتقع علينا المسؤولية الكبيرة والمهمة تقع على عاتقنا، وهي مسؤولية تحرير الأحواز. فلهذا بالتأكيد يجب علينا أن نعمل ليل نهار ونضاعف مجهودنا وعملنا في كل المجالات وفي كل الساحات التي نستطيع أن نقدم لها، يعني نقدم للقضية الأحوازية ما نستطيع. فلهذا حقيقة هذه الانتفاضة النيسانية يعني مثل ما تعرف تختلف عن انتفاضة العام الماضي عام 2011، وأيضا تختلف عن 2005، لكن في نفس الوقت نستطيع أن نقول هي استمرارا لتلك الانتفاضتين، لا بل استمرارا للانتفاضات الأحوازية والثورات الأحوازية منذ عام 1925، حيث هي نوع من النضال المتجدد والمستمر، وهي نوع من الثورة والكفاح والمقاومة ضد الاحتلال الفارسي وتواجده على أرضنا. وهذه كل الحركات يعني الانتفاضات والمظاهرات تعتبر ردة فعل طبيعية تصدر من أبناء الشعب العربي الأحوازي بسبب وجود الاحتلال وممارسات الاحتلال بحق أبناء الشعب العربي الأحوازي. فعدت يعني دولة الاحتلال عدتها منذ أسابيع ولا بل أشهر قبل الانتفاضة وقبل ذكرى نيسان لهذا العام، يعني عسكرت الأحواز، يعني فرضت حالة طوارئ، زرعت المئات والآلاف من نقاط التفتيش، سيرت المئات والآلاف من الدوريات للقوات الأمن والعسكر والشرطة والجيش، كلها من أجل أنه لا يتحرك أبناء الشعب العربي الأحوازي، واتخذت عدة خطوات، يعني سرحت الجنود العرب الأحوازيين من معسكرات في الأحواز يعني في شهر نيسان، جلبت يعني الآلاف وألوية عدة ألوية من المناطق الخارجية
الفارسية للأحواز من أجل قمع الشعب العربي الأحوازي. فيعني حركت آليتها القمعية الأمنية والعسكرية بكل التوجهات، واستبدلت الأحواز إلى منطقة وثكنة عسكرية. لكن الشعب العربي الأحوازي أنه فاجأ بالدولة الفارسية، ظنت الدولة الفارسية أنها يعني بوجود كل هذه التحركات يعني تستطيع إخماد وقمع الشعب الأحوازي، ويعني بهدف أن لا يخرج ولا يطلع بهذه الأيام، ولا يعبر عن طموحه وأهدافه وما يدور يعني في ذهنه وفي صدوره على الملأ العام. تفاجأت الدولة الفارسية حيث خرجت جماهير شعبنا في أحياء مختلفة من مدينة الأحواز العاصمة وفي مدن الأحواز مختلفة، يعني خرجت وهتفت بالأحواز ورفعت علم الأحواز ورفعت لافتات تندد بالاحتلال وتحيي الوطن وهكذا. يعني لكن السلطة الفارسية يعني سرعان ما قمعت هذه الثورة وهذه الانتفاضة، ورد الشعب الأحوازي صاع صاعين، ورد على الاحتلال وآلياته وقمعه يعني ببطولات وعمليات شجاعة حقيقة، وكبل السلطة الفارسية يعني خسائر رغم يعني عسكرة الأحواز ورغم استعدادها الكبير يعني في الأحواز. لكن نستطيع أن نقول أنه هذه الثورة وهذه الانتفاضة في الأحواز يعني استنتجت رغم يعني الوقت المبكر للحديث عن النتائج هذه الانتفاضة، لكن أثبتت عدة أمور على أرض الواقع ولها عدة دروس ونتائج ممكن نلخصها بأنه أثبتت للدولة الفارسية أن الأحواز منطقة وقطر محتل وغير مستقرة وغير آمنة للاحتلال الفارسي رغم مرور ما يقارب 90 عام. هذه الرسالة يعني أثبت الشعب الأحوازي بمثاله وبقوة أنه الأحواز غير آمنة وغير مستقرة للعدو الفارسي للدولة المحتلة رغم عسكرة الأحواز ورغم يعني مضاعفة جهودها الأمنية والعسكرية وقمعها الشديد وفرض أمر يعني حالة الطوارئ. إذن أثبتت أيضا أنه الدولة الفارسية لم تستطع رغم كل محاولاتها من استيطان ومن تهجير ومن سياسة تفريس ومن بطش وقمع وكل سياساتها العدوانية بحق شعبنا الأحوازي، أثبتت فشلها في يعني فرض أمر الواقع على الشعب العربي الأحوازي، حيث شعبنا الأحوازي ناضل وما زال يناضل. أثبت الشعب الأحوازي أنه حي، وأثبت أنه مصر على حقوقه وعلى طرد الاحتلال. أثبتت يعني هذه الأحداث في هذه الأيام أثبتت الشرخ الواسع بين الشعب الأحوازي من جهة وبين الاحتلال الفارسي وكل مؤسساتها خاصة في يعني في المؤسسات الأمنية والعسكرية، ومثل ما أشرنا أنه يعني لم تستطع من يعني من الاطمئنان بالشأنات العربية. صوت يتقطع أستاذ حسن. الآن واضح، تفضل. صار إشكالية بالخط. نعم، كنت أتكلم أنه أثبتت هذه الأحداث وأيام الانتفاضة أثبتت أنه لا توجد ثقة، أي انعدام الثقة بين الشعب الأحوازي من جهة وبين الدولة الفارسية ومؤسساتها. أنا أتذكر قبل سنين يعني خرج تقرير سري بين أروقة
نقاوم من أجل ضبط الاحتلال مهما سمتنا الدولة الفارسية خونة أو عملاء، فنحن ليس بإيرانيين حتى نخونها. وأيضا القسم الثاني المشكوك به أيضا بقى مشكوك به، بل بقى أيضا بعين أو أصبح بعين الدولة الفارسية أيضا خونة، حيث صرحت كل الجنود يعني والعسكريين الأحوازيين صرحتهم من الخدمة العسكرية حيث لا تثق بهم. وهي يعني نقطة مهمة وإيجابية ونقلة نوعية عند أبناء شعب العرب الأحوازي، حيث أصبحوا يعني ليس فقط بعين الشعب الأحوازي وبين أبناء الأحوازي هم أوفياء للشعب الأحوازي وتطلعاته ونضاله، بل أصبحوا حتى بعين الدولة الفارسية هم غير ثقة وغير مرغوب فيهم وفي صفوفها. فهذا يعتبر تطور كبير في الصفوف، يعني في صفوف أبناء الشعب العربي الأحوازي. أثبتت حقيقة هذه الأحداث أنه شهر نيسان شهر نضال وشهر تضحيات وشهر تحدي وشهر عصيان، حيث تلقائيا أبناء الشعب العربي الأحوازي يعني بدأ يعد العدة منذ شهور قبل ذكرى نيسان. ويعني أثبتت هذه الأحداث أنه شهر نيسان شهر غير عادي، حيث يعني هناك ذكرى الاحتلال وذكرى الانتفاضة النيسانية لعام 2005. فهذه يعني هذا الشهر الذي أصبح يعني غير آمن للمؤسسات الدولة الفارسية في الأحواز. وأيضا كلما بدأ يقترب شهر نيسان على دولة الاحتلال كلما أنه بدأت تعد العدة، أنه أصبح الأحواز غير آمن للدولة الفارسية، وحيث سلبت هذه الأيام وأحداث نيسان سلبت الراحة والأمان والاستقرار للدولة الفارسية. بمعنى أنه هذه الأيام أثبتت أنه مفهوم الاحتلال تكرس في أذهان وفي نضال وفي سلوك وفي تطلعات وفي عمل الشعب العربي الأحوازي، لطالما أنه الدولة الفارسية حاولت خلال 87 عاما أن تنسي ذكرى الاحتلال وشهر نيسان ومأساة أبناء شعبنا وما وقع عليه يعني من احتلال ويعني إسقاط سيادته. لكن أثبت الشعب الأحوازي بأنه الاحتلال ومفهوم الاحتلال تكرس في العمل وفي السلوك وفي النضال وفي التطلعات وفي المقاومة، وهذا يعتبر إنجاز كبير ومن إنجازات الانتفاضة النيسانية منذ عام 2005 حتى يومنا هذا. أثبتت اكو سؤال هناك يطرح نفسه، يعني هل الأحوازيين يكون كل سنة نوبة يعني بشهر نيسان يحتفلون بذكرى نيسانية، أم يكون مستمرين بالانتفاضات؟ يعني رغم قاعد نشوف الربيع العربي والشعوب المنطقة يعني بدأوا بالثورة ولا يزال في سوريا 14 شهرا مستمرين بانتفاضاتهم، والأحوازيين يعني لحد اليوم يعني الشهر بالسنة بس يحتفلون بذكرى الاحتفال، ولكن ما هو المطلوب الأحوازيين أن يستمروا بالانتفاضات؟ طبعا استاذ ابو حمزه، مثل ما تعرف الشعب الاحوازي لم يمر يوما عليه الا وان قدم تضحيات وناضل وقاوم وتجلت هذه المقاومه باشكال مختلفه، ولم يمر يوما الا وان قامت السلطات الفارسيه بقمع وبطش ويعني وبناء مستوطنات واعتقالات واعدامات وكل ما تتمكن من محاوله اذلال الشعب الاحوازي وارقامه على قبول امر الواقع. بمعنى اخر، او هذا يدل على انه الشعب الاحوازي منتفض، والشعب الاحوازي ثائر، والشعب الاحوازي لم يسكت ولم يعني لم يقبل الاحتلال، فهو يناضل. لكن في شهر نيسان يضاعف هذا الاحتلال ويضاعف تحركاته ونضاله، حيث يذكر الشعب الاحوازي هذا الشهر يذكره بالاحتلال وسقوط الاحتلال وسقوط سيادته وكل المأساة التي جلبت في هذه الشهر نيسان من عام 1925 على ابناء الشعب العربي الاحوازي. ايضا النقطة الثانية استاذ ابو حمزة اريد اكد عليها انه هناك الوضع يختلف بين الثورات بما عرفت بالربيع العربي والوضع هناك وايضا في الاحواز، حيث هناك الشعب العربي الاحوازي لا يقوم
النظام كما حصلت في دول الربيع العربي، بل هو ينتفض من أجل تحرير الأحواز. هناك يعني هامش الحريات الذي موجود أو التي موجودة في الدول العربية للتعبير عن رأيها والخروج بمظاهرات وحضور الإعلام والإعلاميين والصحفيين والإمكانيات الموجودة عند أبناء شعبنا العربي في سوريا وفي ليبيا وفي مصر وفي تونس وفي اليمن. لا توجد يعني لا يوجد هذا هامش الحرية، ولا توجد صحافة ولا توجد إعلام حتى تعكس ما يحصل وما يحدث في الأحواز إلى الرأي العام وإلى الإعلام. فلا هذا الشعب الأحوازي لو سلط الضوء عليه ودخلت يعني الإعلام وسائل الإعلام على الشعب الأحوازي ويعني صورت الانتفاضات والحركات، بالتأكيد العالم يعرف ويرى أنه الوضع يختلف عما يسمع، حيث هناك الأحواز يعني أصبحت هي ثكنة عسكرية وليس يعني كأنما منطقة مدنية. هذا من جهة يثبت أنه ترى وسائل الإعلام والعالم يرى أنه الشعب الأحواز ثائر ومنتفض، وتتجلى تلك الانتفاضة والثورات بأشكال مختلفة وحسب الأيام التي يعيشها والفرص والمناسبات التي تمر على أبناء الشعب العربي الأحوازي. الشعب الأحوازي لا ينتفض في شهر نيسان فقط، أو لا يستغل مناسبة شهر نيسان فقط لينتفض ويعبر عن طموحها ويعني اتجاه دولة الاحتلال واتجاه حقوقها، بل كل المناسبات في الأحواز من يعني أعياد الله وأعياد المسلمين مثل عيد الأضحى وعيد الفطر وحتى يعني المناسبات الدينية وغيرها كلها بدأ يستقلها ويستثمرها من أجل تصعيد نضاله. فللشعوب محطات بالتأكيد للنضال، وهناك محطات عديدة لأبناء الشعب العربي الأحوازي. فكل ثورة تحتاج إلى شرارة، تحتاج إلى مناسبة، تحتاج إلى تحريك حدث أو يوم أو مناسبة معينة، والشعب الأحوازي في هذه المناسبات أيضا يتحرك بقوة ويتحرك بشكل واسع ويتحرك بخروج بمظاهرات سلمية رغم القمع والبطش والاعتقالات والإعدامات ويعني المختلفة والواسعة ومحاولة إذلال أبناء شعب العرب الأحوازي الأبطال. لكن بالتأكيد نحن بحاجة بالتأكيد إلى تصعيد المقاومة في كل يوم، إلى تصعيد النضال والانتفاضة في كل يوم، وأن نريدها أن تتضاعف يوم بعد يوم. وهذا ما يحصل أو سيحصل في الأيام وفي الأشهر وفي السنين القليلة المقبلة، حيث كلما نتقدم إلى الأمام زمنيا كلما نرى أبناء الشعب العربي الأحوازي يطرح تكتيكات ويتقدم إلى الأمام ويكتسب تجارب كبيرة وعديدة، تجارب ذاتية أو تجارب من الشعوب العربية وغيرها، ويستثمرها في سبيل تحرير أرضه وفي سبيل تحرير أرضه ووطنه. فلهذا يعني على سبيل المثال انتفاضة 2005 لم تكن انتفاضة عظيمة بالتأكيد، لم تكن انتفاضة وثورة فحسب، بل أصبحت مدرسة نضال، مدرسة مقاومة ومدرسة انتفاضة لأبناء الشعب العربي الأحوازي، حيث بدأ يبتكر أساليب جديدة وهو جربها في انتفاضة 2005، ويعني أصبح يستخدم تكتيكات جديدة وطرق جديدة لم تكن قبل عام انتفاضة 2005. فانتفاضة 2005 أعطت دروس كبيرة للشعب الأحوازي وطريقة نضاله ويعني مواجهة الاحتلال، وهكذا انتفاضة 2011 وكل هذه التجارب الشعب الأحوازي بدأ يستخدمها ويتكتك فيها في 2012 في هذه الأيام، وإحنا نعيش نهاية شهر نيسان، وفي أيضا والأحداث ما زالت مستمرة والعمل الأحوازي ما زال مستمر. فلهذا أنه أثبتت يعني هذه الأيام حقيقة، وحتى وإذا سلطت يعني الأضواء على الشعب الأحوازي تثبت أنه كيف الدولة الفارسية تتخبط في تعاملها مع أبناء الشعب العربي الأحوازي، وهي حائرة من أمرها كيف تتعامل مع أبناء الشعب العربي الأحوازي حتى تخمد الثورة والانتفاضة، لكن هي تتخبط من الإعدامات إلى الاعتقالات
الانتقالات العشوائية إلى اتهام الأحوازيين، إلى بث أفلام وتقارير مزورة والتي يعني تحاول من خلالها الدولة الفارسية أن تقول للشعب الأحوازي أو مناضلين أنهم إرهابيين وما شابه ذلك، أو تحاول إرهابهم ويعني يعني بث روح الخوف واليأس فيهم. لكن كلما تتقدم خطوة الدولة الفارسية في هذا الطريق كلما تفشل، ويعني تفشل أمام إرادة الشعب العربي الأحوازي وإصراره في المقاومة وفي النضال، ويعني تحديه للدولة الفارسية وكل آلياتها. هناك سؤال يعني شاهدنا وحضرتك إنسان مدير مركز دراسات الإعلام والاستراتيجية الأحوازية، قبل قليل قبل ساعتين اجى خبر عاجل على التواصل الاجتماعي الفيسبوك بأن المسيرات مستمرة، والحكومة الاحتلال الفارسي نشرت أخبار بأن راح يكون حكم تنفيذ على 4 مواطنين أحوازيين تم اعتقالهم عام 2011 على أحداث حي الملاشية. هناك يعني سؤال، ما هو الموقف المطلوب من الأخوة الأحوازيين في المهجر دعم الانتفاضة الأحوازية؟ وشاهدنا في الأيام الغديدة والمسيرات اللي قامت في أوروبا والتجمعات في الخارج، هل هذا يعكس حجم الأحوازيين في الخارج، خصوصا أن عديد من المناضلين الأحوازيين الذين سيروا وشاركوا في انتفاضة 2005 الآن هم في المهجر في أوروبا، أمريكا، كندا، أستراليا. ما هو المطلوب من تلك الأحوازيين أن يساعدوا أخوانهم في الداخل؟ بالتأكيد طبعا هذا السؤال هام، يعني سؤال حول واجبات الأحوازيين في المنفى وفي الشتات، وهي واجبات حقيقة يجب أن يتقبلها الأحوازي في كل مكان وفي أي موقع اجتماعي أو سياسي أو ثقافي للأحوازيين. فواجبات كبيرة يعني بحجم الوطن، بحجم مأساتنا، بحجم معاناتنا، وبحجم تطلعات أبناء شعبنا العربي الأحوازي إلى أشقائهم وأبنائهم في المهجر وفي المنفى، حيث مثل ما قلت قبل قليل السلطة الفارسية فرضت يعني حالة طوارئ، عسكرت الأحواز، منعت وتمنع كل وسائل الإعلام والصحفيين وأي كاميرا للدخول إلى الأحواز. فلهذا هنا يقع المسؤولية الكبيرة والواجب على عاتق الأحوازيين في المنفى، وهم في تواصل مستمر مع أبنائهم عن طريق وسائل مختلفة، ويعرفون ما يجري وما يحدث يعني لحظة حدوثه. فلهذا عليهم التحرك العاجل يعني في كل الساحات، في مؤسسات المجتمع الدولي، في مؤسسات منظمات حقوق الإنسان، منظمات العفو الدولية، مؤسسات الأمم المتحدة ولجانها المختلفة والمعنية في هذا الخصوص، التحرك على الساحة الإعلامية، التحرك على الساحة يعني السياسية، فكل الساحات. والحمد لله نكون في أوروبا وفي الغرب بشكل عام، من أستراليا مرورا بأوروبا وكندا وصولا إلى أمريكا، كل هالساحات مفتوحة، وهناك هامش كبير من الحريات والأبواب المؤسسات مفتوحة أمام الأحوازيين، خاصة في مجال حقوق الإنسان ومؤسسات حقوق الإنسان. فعليهم يعني طرق هذه الأبواب والدخول في هذه المؤسسات وانعكاس هذه الأخبار وهذه الأحداث ومعاناة شعبنا العربي الأحوازي، حتى يعني يضغطون من خلال المؤسسات الأحوازية على الدولة الفارسية وعلى النظام الفارسي لا يقوم بالمزيد من الجرائم والبطش والإعدامات بحق الشعب العربي الأحوازي. بالتأكيد مثل هذه يعني الحالة، محاولة أو نية الدولة الفارسية بإعدام أو محاولة إعدامهم بأربعة أحوازيين، فهي تعتبر يعني خطيرة للغاية، وتعتبر جريمة كبرى بحق هؤلاء الأبرياء، حيث لم يرتكبوا أي جريمة وأي ذنب إلا وأنهم حافظوا على عروبتهم وعلى أحوازيتهم وعلى كيانهم. وهذا يعني ديدن كل الأحوازيين، وهذا واجب كل الأحوازيين أن يحافظوا على كيانهم وهويتهم وثقافتهم ولسانهم وعروبتهم. فلم هذا لا يعتبر جرما وليس جريمة ولا ذنبا، بل هذا يعني ردة فعل طبيعية لكل إنسان أن يحافظ على ما لديه
تاريخه وعلى تطلعاته، فلهذا على الأحوازيين حقيقة واجب كبير وكبير جدا في المنفى. يجب أن يتحركوا يعني الأحوازيين، والآلاف من الأحوازيين موجودين في المنفى في الدول العربية وفي الدول الغربية بشكل عام. فلا يعني حقيقة كل ما نراه من تحرك في الساحة الخارجية إذا صح التعبير هو لا يعتبر حتى تحرك 10% من الأحوازيين المتواجدين في الخارج. فإذا تحرك كل 90% الباقي من الأحوازيين فكيف يكون انعكاس تحركهم؟ بالتأكيد سيكون كبير على القضية الأحوازية إيجابيا وعلى المجتمع الدولي إيجابيا، فيكون يعني يشكل رادعا وعامل ضغطا كبيرا على الدولة الفارسية ويعطي دفعة كبيرة لنضال الشعب العربي الأحوازي. فبالتأكيد الأحوازيين حتى يتحركون يعني في المنفى أيضا إذا تحركوا بشكل مضاعف واستخدموا كل وقتهم وكل إمكانياتهم وكل طاقاتهم وكل معارفهم في سبيل منع هكذا جرائم، وهي جريمة محاولة إيران لإعدام 4، بالتأكيد ستأثر إيجابا وستضغط على الدولة الفارسية لمنع يعني هذه الجرائم. فأنا من هنا يعني أناشد أبناء الشعب العربي الأحوازي وأناشد أخوتي وأخواتي في المنفى وفي الداخل أن يتحركوا قبل وقوع هذه الجريمة، وهذه حقيقة الجريمة الكبرى بحق هؤلاء الأحوازيين الأبرياء وبحق غيرهم، حيث نعرف أن الدولة الفارسية تريد يعني هي فشلت في كل الميادين وتريد أن تجبر فشلها وتريد أن تقول يعني للعالم وتريد تقول للأحوازيين وتريد تقول لأنصارها في الداخل والخارج نحن يعني نمسك بهؤلاء الأحوازيين الذين يتحركون وهي تتهمهم بالإرهاب وما شابه ذلك. نحن قادرين على إمساك بهم وقادرين على إعدامهم وقادرين على تخويف وإرهاب هؤلاء، لكن هي يعني فشلت خلال 90 عاما وستفشل يعني في المستقبل. وهو الشعب العربي الأحوازي يتحدى رغم كل تلك المحاولات والجرائم تلو الجرائم بحق ابناء الشعب العربي الأحوازي، وهي تعددت كثيرا وليس فقط في يعني الاعدامات والاعتقالات والتعذيب، بل هي عديدة سياسات الدولة الفارسية وجرائم دولة الاحتلال الفارسي بحق ابناء الشعب العربي الأحوازي. فلهذا يعني فلهذا انه على ابناء الشعب العربي في الأحواز التحرك والتحرك العاجل لإنقاذ هؤلاء الأحوازيين من جهة، وأيضا للضغط على الدولة الفارسية من خلال المؤسسات الدولية أيضا لحدوث أعمال مشابهة مثل هذه الأعمال، والضغط على الدولة الفارسية لقبول قرارات الأمم المتحدة ومجلس الأمن بما يتعلق بالشعب العربي الأحوازي وتطلعه لحريته وحقه في تقرير مصيره. والأحوازيين أنا أعتقد قادرين، حيث هناك طاقات وإمكانيات كبيرة جدا لم يستخدمها ولم يستثمرها الأحوازيين بشكل كبير وبشكل واضح. نعم تفضل. أستاذ ضياء، حكومة الاحتلال الإيرانية من أجل التغطي على أجرامها في الداخل كل التطورات العربية تجاوز الحدود الأحوازية وتجي على الضفة الشرقية إلى الخليج العربي، لديها تدخلات في البحرين والإمارات الشقيقة. ما هو الموقف المطلوب العربي إلى مواجهة إيران؟ طبعا هو أصبح يعني حذرنا كثيرا، حذرنا الدول العربية وشعوبها من خطورة الدولة الفارسية ومشروعها التوسعي، حيث لا يختصر على احتلال الأحواز ولا يختصر على احتلال الجزر ولا يختصر على العراق، حيث وقع يعني الفأس بالرأس بعدما لم يتجاوبوا مع يعني نداءاتنا الكثيرة والكبيرة والمتجددة. وها هي الدولة الفارسية تحاول أن تحتل الضفة الشرقية للخليج العربي، وهي لا تتوقف يعني عند حد ونقطة معينة، فهي مستمرة. فلهذا أصبح دول عربية كلها في مرمى الاحتلال الإيراني الفارسي، وهي يعني في خطر، يعني حقيقة خطر كبير من التوسع الفارسي ومن خطط الدولة الفارسية. وهي وصلت اليد الفارسية إلى الدول العربية وفي عمق الدول العربية، وبدأت يعني
يعني يقع على الدول العربية، وهو في المستقبل يكون أكبر وأعظم إذا لم تتخذ الدول العربية بخطوات ملموسة وعملية وجريئة وواضحة المعالم والأهداف للدفاع عن النفس ولمساندة الأحوازيين لقطع اليد الفارسية التي وامتدت على الأراضي العربية. فلهذا الدول العربية أعتقد بدأت تحس بالخطر الإيراني وبدأت تتحرك، لكن هذا التحرك أنا أعتقد غير كافي وبحاجة إلى خطوات عملية ملموسة كبيرة، ويتمثل يعني في رسم استراتيجية وخطة واضحة المعالم وجريئة أو تكون دولة الأحواز والشعب العربي الأحوازي والمقاومة الأحوازية ضمن هذه الخطة، حيث يتحركون في مسار واحد وهو التخلص من الدولة الفارسية واحتلالاتها ويعني توسعها الخطير الجاثم على صدور أبناء الشعب العربي الأحوازي والعراق وأيضا دول الخليج العربي. يعني حقيقة أنه الرسالة يعني رسالة الدولة الفارسية واضحة، رسالة احتلالية لا تحترم الجار ولا تقف عند حد معين، بل هي خطيرة وخطيرة للغاية، وعلى الدول العربية أن يعني تتحرك في مواجهة هذا يعني الاحتلال الفارسي. أستاذ أبو هيام، في ظل دقيقة تعرف إمكانياتنا قليلة، وقناة الاحوازية هي قناة ساعة زمان إيصال صوتها للعالم الغربي والعربي والأحوازي. في ظل دقيقة كلمة نهاية للشعب الأحوازي في الداخل. حقيقة الشعب العربي الأحوازي أستاذ أبو حمزة يعرف ماذا يعمل، وأنا حقيقة أصغر مما أقول كلمة للشعب العربي الأحوازي، لكن أنه أحيي الشعب العربي الأحوازي ونضاله وصموده ومقاومته يعني رسالته بكل أشكالها ضد الدولة الفارسية. نتوقع أنه تتطور القضية الأحوازية على المستوى الداخلي وعلى المستوى الخارجي. بدأ الأحوازيين يتحركون ومطلوب منهم التحرك بشكل أوسع وأكبر، وأكيد يعني في الأشهر وفي السنين القليلة القادمة سنشهد تطورات كبيرة ونوعية وملموسة لصالح القضية الأحوازية، وسيكون هناك تجاوب من قبل الدول العربية ودول العالم أجمع لدعم القضية الأحوازية، حيث الدولة الفارسية أصبحت دولة إرهاب وتهدد أمن واستقرار ليس فقط دولة الأحواز والعراق والخليج العربي، بل أصبحت تهدد كل الدول العربية وكل دول العالم، وأصبحت عامل يعني عدم استقرار في المنطقة وفي العالم أجمع. فأبناء الشعب العربي الأحوازي اصمدوا وناضلوا، فالبشائر إن شاء الله قادمة بعون الله وبسواعدكم وبصمودكم. إن شاء الله. شكرا جزيلا. كان معنا أستاذ حسن أبو هيام، مدير مركز الإعلامي للدراسات الاستراتيجية في لندن عاصمة المملكة المتحدة. أشكره شكرا جزيلا. مشاهدينا الفاضل، ما بقى لدينا وقت من هذه الحلقة، وإن شاء الله سنعطيكم بآخر التفاصيل والأخبار حول القضية الأحوازية فيما جرى في الداخل في الحلقة القادمة إن شاء الله.